السلام عليكم. فيديو النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض مروحه جبس بورد وهتكون ب10 ورقات. طبعا انا عامل ليها فيديوهين اتنين، واحد رسم بس والتاني تنفيذ. طبعا الفيديوهين الاتنين دول شرح تقدر تتفرج عليهم، هسيبهم لك فوق في علامه الاي وهسيبهم لك تحت في صندوق الوصف. طبعا مفيش داعي ان احنا نشرح الفيديو ده لان احنا بالفعل عملنا فيديوهين اتنين وشرحناها. يا ريت اللي بيشوفنا لاول مره ينزل تحت يشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. طيب